ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مرضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته. اشف المرضى يا الله، اشف المرضى، تحنن على المرضى. ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مرضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته. اشف المرضى يا الله، اشف المرضى، تحنن على المرضى. ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مرضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته. اشف المرضى يا الله، اشف المرضى، تحنن على المرضى.